غادي المحل. سير سير سير، زيد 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 اخويا لهنا، زيد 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 زيد. انا خوتي يا ايوب جا المحل ديالو. الصلاة والسلام على رسول الله، الصلاة والسلام على رسول الله. الى جا سيدنا محمد. زيد اخويا، بسم الله. ها انا اخويا المحل، ها كي جاك اخويا ايوب؟ ها انا اخويا، كي جاك المحل اخويا؟ زوين، الله يرحم كل. ها؟ الله يشفيك. ها انت اخويا، النويميسيه. حيد، خلي يدخل الدري، زيد زيد لهنا. ها زيد اسيدي ايوب، الله يعطيك الصحه. ها انا اخويا، ها انا اخويا، كي جاك اخويا ايوب؟ زوين، الله يرحم لك الوالدين. ها؟ الله يشفيك. ها انت، ها الضوء. الله يرحم. ها ال prise. الله يرحم لكم الوالدين. صحتك اخويا، حنا راه خوتك اصاحبي. شوف. الله يرحم. تعال ليا مع الناس اللي عايشوا هذا الفيديو هذا. الله يرحمكم الوالدين اللي عاوني، الله يرحم الوالدين. انا ما تعبني، ما عرفتش نخرج من فمي. الكلمات هربوا. الله يهربوا لي بالله. مرحبا اخويا، راك عزيز. الله يرحمكم الوالدين. أنت. الله يشفيكم على صحيحتكم، اللي عاوني الله يشدو على صحيحته والله يخلي له والديه. ما انا هي راه نساوني. شوف، حنا والديك، حنا خوتك، حنا حبابك، حنا صحابك اخويا. صافي، ما تبكيش ونسى هادشي كامل، والحمد لله تبدا حياة جديدة اخويا ايوب، وحنا معاك وحنا راه خوتك. الوالدين. انا كولد البلاد. كاين الناس اللي عندهم ايوب كشيء عادي، قدر غير تليفون يكري له appartement، ولكن الشيطان مستولي عليهم.